وانا اشتغل من الليل لحد الصبحية. ويعطونا نبيعهن، نجمع 100 بطل ونبيعهن، يصير 100 ونكمل ونروح لهنا. كل 100 بطل بيش تبيعهن؟ 100. 100؟ ايه. زين، منين تجمعهن؟ من الزبالة. الزبالة؟ ايه. وين تفتر عليها زبالة؟ هن اي زبالة نفتر عليهن. يعني زبالة مال محلات لو تروح المكانات؟ لا، المكانات. وين تروح؟ بعيد. بعيد؟ ايه. تروح وحيدك لو وياك احد؟ لا، ويا احد. وياك اهلك؟ ايه.